الوطن ده كله لسه المذيع وش ايه يا عم الاعلامي يا عم الاعلامي يا ابو الكلام شفاف طلتك على الشاشه روحي بالاسفاف بطل بقول نفس كتف واستخفاف انا رحت اندس في مره رحت اندس في مره في قله مندسه بالتهميش والذل عمرها ما كانت حاسه الدم كان بيسيل وده جايب صورة النيل خلى تلفزيوننا فتحته بشخاليل عايش في الاوهام يخيبك اعلام ده الشعب يريد تطهير الاعلام الشعب يريد